عصير اللوز دابا. عصير اللوز كنحتاج هذا هذا بريحه مدينه فاس. تحيه للناس ديال فاس. دونك كنحتاجو 150 غرام ديال اللوز مسلوق ومنقي، 60 غرام ديال سنيده، السترو ديال الحليب، جوج معالق كبار ديال الماء زهر، وكنطحنوا الكل وبصحه وراحه. عندنا دونك 150 غرام ديال اللوز مفسخ ومنقي، 60 غرام ديال سنيده، نصف لتر ديال الحليب، جوج معالق كبار ديال الماء زهر، ونطحنوا الكل وبصحه وراحه. الله يعطيك الصحه والراحه. هذا لانه اللوز يقدر يتبدل اللون والمذاق ديالو، يعني حتى هو خصو يتطحن. ما تيتبدلش اصلا، يتحط يتطحن في ساعته ويتقدم. هذا اللوز كيف ما كيتبدلش، لا ما تيتبدلش.